اليوم غنشوفوا الدرس ديال الجرامير لو كومبليمون سيركونستانسيال دو طون. في السيمانه اللي فاتت هضرنا على لو كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو دو سي سي ال. اليوم غنشوفوا دو طون سي سي ال، يعني ظرفو لو دو طون، ظرفو زمان. شفنا ظرفو مكان، دابا غنشوفوا ظرفو زمان. سيركونستانسيال كيكون كيهضرنا على الظروف الظرفي، يعني كيهضرنا على الظروف اللي وقع فيها داك الحدث، داك الفعل. والحاجات الخصائص اللي مهمه في هذا كومبليمون سيركونستانسيال هو اننا ممكن نحولوا لبلاصتو وممكن نستغناو عليه. هو ماشي اساسي في الجمله، هو فقط يضيف معلومات اضافيه. نشوفوا اليوم هاد ظرف زمان سي سي تي، كومبليمون سيركونستانسيال دو طون، ديال الوقت، ديال الزمان. نشوفوا الامثله. قالك افون شاك ديبار، قبل كل سفر ولا ذهاب، قبل كل ذهاب، هذه الترجمه الصحيحه. قبل اي خرجه، قبل اي تسافيره، قبل اي هذاك لا فامي، العائله شنو كدير؟ اتيدي، تدرس سوانيوزمون لا كارت، تدرس بعنايه الخريطه. يعني الخريطه كتشدها بدقه، ماشي كتحفظها دوزيها امتحان تدرسو، يعني كتشوفها بعنايه. شوف الطريق هذه فين كتخرج، فين كدي، فين ملي كتقرا مزيان الخريطه قبل ما تشد الطريق. نشوفوا الجمله الثانيه اش كتقول. Leurs routes se sont croisées au premier rayon de soleil. يعني الطرقان ديالهم تكروازا، يعني تقاطعوا مع في التوقيت ديال فوقاش تقاطعوا بروميير رايون سولي، مع الاشعه الاولى ديال الشمس، يعني بحال طلع النهار. يعني لما كيهضر هذاك النص ديال القراءه اللي شفنا، ديك العائله اللي غادا للهند مع ديك القافله اللي غادا تكروازات مع هادو غاد لهاد الجي وهادو غاد لهاد الجي. الجمله الاخرى الثالثه، شاك ماتان، كل صباح لا مامون غوليف لا طابل اي مي ان بو دوردر. كل صباح الام كتهز الطابله وكتقادت شويه، كتنظف شويه وكترجع شويه ديال النظام. هذه شفناها في ديك الام اللي كاينه في ديك اللي عند مرات داك الراجل اللي غادي بولادو يساليهم في الهند. هنا كل جمله عطاوها لنا لواحد الغرض معين. هنا كتلاحظوا هاد اللي بالاحمر، تركزوا معاهم مزيان، وهاد الاسئله اللي تحت غادي يبينوا لنا شنو كاين. السؤال الاول قالك لي لي فراز قريناهم. السؤال الثاني قالك اساي دو ديبلاسي لي مو اون كولور او دو لي سيبريمي كو ريماركوتي. شنو كتلاحظ؟ حاول تحول لنا هاد الكلمات هادو اللي بالاحمر ولا تحيدهم كاع. حنا نجربوا نحولوهم. نبداو بلا فامي. لا فامي اتودي سوانيوزمون لا كارت افون شاك ديبار، ما تغير حتى شي حاجه. هادي رديناها في الاخر، ما وقع حتى حاجه. نحاولوا نديبلاسيو هذا. نقولوا نبداو بهذه اللي مخلينها للتالي، نبداو بها بالاول. او بروميير رايون دو سولاي لو روت سو سون كروازي، عادي. هنا شاك ماتان نقولوا لا مامون غيليف لا طابل ايمي ان بو دوردر شاك ماتان في الاخر، يعني ما كتغير حتى شي حاجه، واخا نغيروا لها البلاصه ديالها. نحاول نحيدهم كاع. افون شاك ديبار، قبل كل سفر مثلا. لا فامي اتيدي سوانيوزمون لا كارت، نقولوا لا فامي اتيدي سوانيوزمون لا كارت. شنو كينقص على الجمله؟ كينقص شويه التفاصيل، بان قبل العائله تدرس الخريطه جيدا. في المشكل هذه ضافت لنا غير تفاصيل اضافيه. هنا غتقول لو روت سو سون كروازي، الطريق ديالهم تلاقاو، ما سوقناش في التوقيت باش تلاقاو. اذا هذه كتعطي تفاصيل اضافيه، يعني ما كتنقص والو من الجمله. لا مامون غوليف لا طابل ايمي ان بو دوطر، ماشي ضروري نقولوا شاك كل نهار راه كدير هذه العمليه. اذا لا حيدناه ما كيبقى حتى حاجه، حولناه من بلاصتو ما كيبقى حتى حاجه. هذا هو الكومبليمون سيركونستانسيال دو طون، وكيعبر لنا على التوقيت. حنا نشوفوا هذاك الشيء في جوغتيان نوصلوا ليه. اذا شنو كتلاحظ؟ ما كتغيرش حتى حاجه في الجمله. اسكو لو سونس دو لا فراز ا شونجي وي او نو؟ واش نكتبوا الجويبه على الاسئله باش توضح لكم كل شيء. هنا قال لك لي دي فراز قريناهم. اسي دو ديبلاسي دي مون كو روماركيتي. شنو كتلاحظ؟ كيما قلنا اون بو لي ديبلاسي، يعني اننا ممكن نحولوا لهم بلايصهم، او نحيدوهم كاع، يسيبريمي. السؤال الثالث كيقول لك اسكو لو سونس دو لا فراز ا شونجي. الجمله ا واش المعنى ديالها تغير ولا ما تغيرش؟ نو، لو سونس n'a pas changé. هنا السؤال 4 اش كيقول؟ السؤال 4 كيقول لك كانديك سي جروب دو مو اون كولور. شنو هذوك لي مو اون كولور؟ شنو كيبينوا لنا؟ شنو كيوضحوا لنا؟ شنو ضافوا للجمله؟ انديك لو مومون او سو باس لاكسيون. كي انديك يعني الوقت اللي وقعت فيه. انديك لو مومون
où الوقت اللي فيه se passe le moment où se passe l'action. نرجعوا نشوفوا الجمل باش تتأكدوا. يعني فوقاش وقع هذا لا فامي ايتيدي سوانيوزمون لا كارت، فوقاش كتشوف الخريطة افون شاك ديبار، يعني حددنا التوقيت فوقاش كتشوف الخريطة. هنا فوقاش تلاقاو تكروازاو دوك القافلة مع ديك الكرفان مع الاشعه الشمس الاولى ديال الصباح، يعني حددنا التوقيت اللي وقعت فيه الحدث، يعني تكروازاو في هذه الاشعه الشمس. هنا فوقاش الام كتهز طابله وكتقاد شويه ديك الحاله ديال ديك الطوموبيل شاك ماتان كل صباح. اذا هذاك حددنا الانديك هاد الصفر هادو الانديك لو مومون او سو باس لاكسيون، الوقت اللي كتوقع فيه لاكسيون يعني الفعل. السؤال 5 اش كيقول؟ نشوفوا السؤال 5 اش كيقول لنا. Où sont-ils placés dans les phrases؟ فين محطوطين في لي فراز؟ محطوطين في مثلا محطوط هي الاولى كاع au début. La phrase B راه حتى الاخر à la fin. La phrase C au début. يعني ممكن يتحطوا في الاول ولا في الاخر، ولا حتى كاين جمل اللي كيتحطوا في الوسط. ندوزو جو رetiens. Je retiens le complément circonstanciel de temps المكمل الظرفي ظرف زمان de temps CCT indique كيبين لنا le moment التوقيت la durée يعني المدة اللي دامت فيها هذاك الحدث و la répétition لا تكرار d'une action ديال واحد الحدث. il répond aux questions يجيب عن الأسئلة. شنو الأسئلة اللي كيجاوب عليهم؟ quand متى depuis quand منذ متى ولا combien de temps شحال ديال الوقت استمرت. مثلا هنا شنو السؤال اللي نقدروا نطرحوه في هاد افون شاك ديبار لا فامي étudie soigneusement la carte. شنو السؤال اللي نقدروا نطرحوه؟ هي quand la famille étudie la carte فوقاش العائله كتدرس لا كارت. الجمله الثانيه لو روت سو سون كروازي او بروميي رايون ما تقول كون ثاني فوقاش تكروازاو بجوج بهم. شاك ماتان ثاني عاد تسول بها عليها بانها كون لا مامون غالب. اذا هذوك الاسئله الامثله كامل اللي عطاونا الجمل كنسولوهم بكون. مثلا تقدر دير كومبيان دو طون. مثلا لا لوسون دو ماتيماتيك في لا كلاس لا لوسون دو ماتيماتيك دور 40 minutes. هذيك 40 دور 40 minutes هي كومبليمون سيركونستانسيال دو طون. وباش غنسولو غنقولو كومبيان دو طون. ولا مثلا شي جمله j'étais malade depuis la semaine dernière غتسول عليها depuis quand tu étais malade. فهمت؟ اذا هادو هما الاسئله اللي كنتعرفوا بهم على ظرف زمان. لو سي سي تي ظرف زمان peut-être déplacé ou supprimé. هادشي شفناه نقدروا نحيدوه ونقدروا نبدلوا له بلاصه. مثلا المثال avant la tombée de la nuit قبل انها طيح الظلمه قبل ما طيح الظلمه ils ont repris la route ولاو عاودوا شدوا الطريق. ها هي كاينه هاد avant la tombée de la nuit هذا هو لو سي سي تي complément circonstanciel de temps. هنا شوف هنا الجمله شنو غنديروا ils ont repris la route avant la tombée de la nuit. هنا بدلنا له البلاصه. العود ما كان في الاول حنا رديناه في الاخر وما وقع حتى حاجه. والجمله الاخرى حنا حيدناها كاع ils ont repris la route يعني حيدناها كاع هذيك قبل ما طيح الظلمه وما وقع حتى شي حاجه في الجمله. العكس كاين فرق كبير ما بين هاد لي كومبليمون سيركونستانسيال و لي سي او دي ولا سي او اي، لان الاخرين كومبليمون دوبجي ديريكت و انديريكت راه اساسي في الجمله. مثلا جو في ا ليكول اللي قلتي جو في بوحدها الجمله ما كاملاش، ولكن هنا اللي حيدتي الكومبليمون سيركونستانسيال دو طون ما كيوقع حتى حاجه الجمله هذيك تفاصيل اضافيه. وكاين اللي ما كتعجبوش كاع التفاصيل عطيها على المعنى ولا الخبر كما هو تعطيش كاع التفاصيل. دوزو جو مونطرين سوليني شاك سي سي تي دي فراز غتطلعنا على كومبليمون سيركونستانسيال دو طون في هاد الجمل. ليتي ديرني هنا راه كيحدد لنا التوقيت الصيف اللي فات هذا سي سي تي. سي فواياجوز هاد المسافرات مؤنث سون بارتي اون اوروب مشاو اون اوروب هذا دو ليو مكان. durant 2 mois راها دو طون توقيت المده شحال كيسون 2 mois. دوزو الجمله الثانيه. الجمله الثانيه اش كتقول شاك سيمين il visitait une nouvelle ville كل سيمانه كيزور مدينه هن يزورنا يعني النساء هن يزورن مدينه جديده. اذا فينا هو لو سي سي تي هو هذا شاك سيمين كل اسبوع.
الجملة سي tous les week-ends كل نهاية الأسبوع elles هن بارطاجي دي فوتو سور لور بلوغ دو فواياج كانوا كيشاركوا الصور ديالهم في ذاك الموقع ديال السفر يعني كينشروا الصور ديالهم في موقع السفر. اذا فين هو لو سي تي هو هذا تو لي ويكاند يعني كيحدد لنا التوقيت اللي وقع فيه هذا الفعل فوقاش كيوريو تصاورهم كينشروا تصاورهم تو لي ويكاند. اذا هذا هو لو سي تي. ندوزو للجمل الاخرين دي و او. اش كتقول لنا الجمله دي اجوردي اليوم جي روسي ان ايميل دانفيتاسيون ديال اليوم جاني واحد رساله الكترونيه منهن دانفيتاسيون ديال العراض عرضوا عليها منهن من دوك النساء. اذا فين هو لو سي تي هو اجوردي لو طون كومبليمون سيركونستانسيال دو طون كيحدد لنا التوقيت فوقاش جاك هاد tu as reçu cet ايميل اليوم. je vais les rencontrer غادي نمشي نتلاقاهم فوقاش التوقيت هو اللي غيكون سي سي تي. je vais les rencontrer au Brésil ما ديرش هادي هذا دو ليو سي سي ال هذا اللي قرينا السيمانه اللي فاتت حنا كيهمنا دو طون التوقيت او بريزيل لو موا بروشين يعني الشهر الجاي غادي نتلاقاهم في البرازيل. اذا هذا هو دو طون. ندوزو للصفحه الاخرى قال لك روكوبي يعني نقل سي فراز اون ديبلاسون هاد الجمل مع تغيير لو سي سي تي المكان ديال لو سي سي تي. اتونسيون على بونكتواسيون قال لك حضر راسك من لا بونكتواسيون. بونكتواسيون هي علامه الترقيم وهذيك ماجيسكيل ومينيسكيل. اكزومبل مثال دومان شوف باش كتبدا بماجيسكيل غدا جو ريسوا مون بيي دافيون غادي نشد ورقه ديال الطياره ديالي. ولكن الا قلبتي دومان رديتها هي الاخر ما بقاتش دير اللي عاد تكون ماجيسكيل تولي جو ها هي جو ولات ماجيسكيل جو ريسوا مون بيي دافيون هذه ولات دي ولات مينيسكيل. هذا هو اللي يحصل لك بانك حاضر من لا بونكتواسيون. نشوفوا الجمله الاولى شنو قال لك فيها. قال لك سيدي سو فوتوغراف هذا المصور سون فول غادي يطير يعني سون فول يمشي في الطياره ماشي واحد دو جنيحتين سون فول بور باري دون لابريميدي غيمشي لباريس بالطياره بعد الزوال. اذا دون لابريميدي هو لو سي سي تي غنحولوه غنديروه لقدام هاد دي ماجيسكيل هنا غتولي ماجيسكيل غتولي قداش دون لابريميدي. ها سو ما بقاتش كبيره سو فوتوغراف s'envole pour Paris سيطير لباريس لا يسافر جوا لباريس. ندوزو سيدي الجملة الثانية هي بي. Le mois prochain il partira au Maroc. دابا غنبداو بإل شوف درناها ماجيسكيل il partira au Maroc. Maroc راه ديما ماجيسكيل لأنه c'est un nom propre. Le mois prochain الشهر القادم. إذا نسطرك عليهم باش ما تنساوهمش. هذا هو سي سي تي هذا هو لو سي سي تي. لاحظتوا بأن لو موا بروش ال كانت ماجيسكيل هنا ولات مينيسكيل لأنها ما بقاتش في الأول ديال الجملة و إل كانت مينيسكيل ولات ماجيسكيل. ندوزو لسي. قالك دون 6 mois il fera un long voyage aux États-Unis. قالك في واحد 6 شهور من دابا واحد 6 شهور غادي يدير واحد السفر طويل لأمريكا. إذا غنقولو غنبداو ب il fera لأن هذا هو لو سي سي تي ردوه هو للآخر il fera un long voyage او زيتا. هذه ديما كتكون ماجيسكيل لأنها ان نون بروبر اسم دولة. دون هاد دي ما بقاتش ماجيسكيل دون 6 mois واضح. ندوزو الجملة اللي تحتها. الجملة اللي تحتها كيقول لك il donnera هنا دون 6 mois باش تقال على لو سي سي تي. هنا il donnera une conférence sur le voyage à son retour غادي يدير واحد الندوة على السفر من غادي يرجع. إذا التوقيت هو à son retour يعني ملي يرجع. هنا نقولو عرفتو لي ماجيسكيل à son retour il donnera une conférence de presse ولا conférence ندوة عادية ولا conférence sur ندوة صحفية ولا ندوة عادية sur le voyage على السفر.
de voyage. إذن à son retour ولات هنا ندوزو الجملة الأخرى. ياك أسيدي une galerie d'art va exposer ses photos pendant 2 semaines. يعني بحال واحد المعرض ديال الفنون غادي يعرض التصاور ديالو pendant خلال 2 semaines. يعني فينا هو السي هو pendant 2 semaines. إذا غنبداو بي عندنا ماجيسكول pendant 2 semaines. Une galerie d'art va exposer سوف تعرض ses photos تصاورهم. ندوزو جو ميفالو الجهة الأخرى. جو ميفالو قال لك complète ces phrases أتمم هذه الجمل avec un CCT complément circonstanciel de ton choix من اختيارك أنت. avec plusieurs groupes de touristes بزاف ديال المجموعات ديال السياح فيزيت سيزورون لو ميزي دو بيكاسو المتحف ديال بيكاسو نزيدو لها شي ظرف زمان سو سوار مثلا سو سوار. نمشيو للجملة الثانية. الجملة الثانية بديل النبي قال لك اسيدي vous passez les vacances à la plage en été مثلا في الصيف ولا tous les étés en été في الصيف vous passez كدوزو العطلة ديالكم في لا بلاج في الشاطئ. سي قال لك غنبداو بهذا لو سي سي تي. الجملة اش كتقول؟ ما كتبان لكمش الجملة اش كتقول؟ كتقول tu as fait du ski en Suisse درتي سكي في سويسرا. السكي هو داك التزلج على الجليد ولا على الثلج ولا. إذا هذا غيكون في الشتا اش غنقولوا؟ مثلا ليفير ديرني ليفير ديرني الشتا اللي فات نديرها ماجيسكول هادي l'hiver dernier tu as fait du ski en Suisse درتي سكي تزلج في سويسرا. ياك لو باكبو اونتروبور. الباكبو هو هذاك الباطو الصغيور. الباطو الصغيور كيدخل للميناء مثلا نقولوا شاك سيمين مثلا كل اسبوع chaque début de semaine ولا ممكن تختار اللي بغيتي. elle voyage à l'étranger مثلا le mois prochain الشهر الجاي غادي يسافر للخارج. هذا سيتي. السؤال 9 قال لك اسيدي écris deux phrases comprenant un CCT au début والجملة الأخرى un CCT à la fin نفس الشيء بحال. إذا نديرو جملة فيها هاد لو سي سي تي الظرف ديال زمان في الأول وجملة فيها ظرف زمان في الآخر. مثلا chaque matin mon petit frère نكتبوها بقى mon petit frère va à l'école. كل صباح خويا كيمشي للمدرسة. هنا نديرو في التالي شي جملة أخرى مثلا مثلا je vais manger du couscous le vendredi prochain. Le vendredi prochain. إذا هاي وحدة لقدام وحدة في الآخر ديالها. انتهى الدرس.